مساء الخير. تعميرتي ما بيها دخان، ما عندي نفس بالارجيله، كثافة دخانيه ما عندي التعميره. سببين رئيسية: الماء والفنجان. تضبط الماء، قطاسك، كل انواع الاراجيل، سلامتين الاصبع، يدخل الغطاس بالمي فقط. لو كان بيها diffuser كاتم صوت، تعبر ال diffuser بنصف سلاميه، نصف سلاميه. نرجع الفنجان، فنجان بصمة حوضي عميق سنتيم كلش كافي. لا تضغط المعسل وتدشه بايدك لان راح يصير عندنا احتراق سطحي. double سيليفون، الوجه الباهت على الفحم، اللماعي على المعسل. ثقب السيليفون من النص، لا تثقب، لا تثقب، لا تثقب، لا تثقب. شبكة صغيره، ثلاث فحمات، خابر الاطفاء.